سعود. الأمير نايف ابن عبد العزيز كان وزيرا للداخلية في المملكة السعودية. يقول: الإخوان سبب المشاكل في العالم الإسلامي. ففي بيان له في لقاء مع جريدة السياسة الكويتية في 25 من نوفمبر سنة 2002 قال الأمير نايف: مشكلاتنا كلها جاءت من الإخوان المسلمين، لقد تحملنا الكثير منهم ولسنا وحدنا الذين تحملنا منهم الكثير، إنهم سبب المشاكل في عالمنا العربي وربما في عالمنا الإسلامي. حزب الإخوان المسلمين دمر العالم العربي. قال الأمير نايف وكان وزيرا للداخلية السعودية يومئذ بحكم مسؤوليتي: أقول إن الإخوان لما اشتدت عليهم الأمور وعلقت لهم المشانق في دولهم لجأوا إلى المملكة فتحملتهم وصانتهم وحفظت حياتهم بعد الله، وحفظت كرامتهم ومحارمهم وجعلتهم آمنين. وإخواننا في الدول العربية الأخرى قبلوا بهذا الوضع وقالوا إنه لا يجب أن يتحركوا من المملكة، لكن بعد بقائهم سنوات بين ظهرانينا وجدنا أنهم يطلبون العمل فأوجدنا لهم السبل، ففيهم مدرسون وعمداء، فتحنا أمامهم أبواب المدارس والجامعات، لكن للأسف لم ينسوا ارتباطاتهم السابقة، فأخذوا يجندون الناس وينشئون التيارات وأصبحوا ضد المملكة، فعضوا الأيدي التي امتدت إليهم بالإحسان. فهذه طبيعتهم وتلك سجيتهم، لا يرخبون في مؤمن إلا ولا ذمة، لا يراعون عهدا ولا يفون بوعد، وإنما دائما ينكثون بعهودهم وينقضون عقودهم.